سلام، واشكم؟ لاباس؟ بخير؟ شوفوا، انا جيت اليوم بواحد الفكرة مليحة القناويه، كاش نظفوها نحولها الشوك تاعها هذا. شوفوا كلها شوك، ما تقدريش تحربيها هكا بصباعك. شوف نعمل لها فكرة باش ما نبقوش تعبانين فيها وما نذرحوش كي نشروها، ما نتقلقوش من التنظيف تاعها. علاش حنا نحبوها القناويه؟ الناس الكل تحبها، والفترة تاعها قصيرة، تجي وتروح ما تطولش. بصح حنايا في الفترة تاعها هذه تو كاش ننظفوها ونسقموها ونخبو منها رمضان، حتى رمضان ما عدلاش نخبو منها رمضان، نلقوها مليحة نظيفة، وما حتى كي تعملوا بالكثرة هكا ما تقلقكمش، مش كيما قبل نبقوا نظفوا فيها وكل. تو لا، مليحة، واحد الفكرة مليحة، تو تشوفوها مع بعض. شوف احنا نجيب السيارات، الزرات، كل واحد وش يسميه هذا، نجيبه نحطو القناوية هنايا ونحطوه على الطابونة، نحطوه على الطابونة، نقصو عليها ونحطوه ونقلبو هكا، نقلبو هذاك الشوك تاعها كل هذاك يتحرق، بصح ما يتحرقش اذا توك نعود نعمل فيه، تشوفوها معايا. اذا عندكم واحد تاع حديد كيما كتعملوه خير من اللوح، اللوحة يتحرق عليكش، هذا ما يتحرقش. كي تلقوا واحد تاع حديد كيما هكا مليح، بصح تاعي هنا صغير ما يجيش، عملت هذا. بصح انتم كي عندكم واحد كبير كيما هكا مليح. تو نحطوها في النار ونشوفوا مع بعضنا كيفاش نعملها. شوفوا تو كاش نشعل الطابونة، نقص عليها، نحلها لك على كل، ونحط عليها هذه القناوية ونبدأ نقلب فيها. شوف كيفاش النار تحت كيما هكا، وانا نقلب فيها كيما هكا، متخلوهاش تتحرق كاع. هاك الشوك الرقيق تاعها كل يتنحرك. شوفوا كاش حرقتها، ما تحرقوهاش حتى باش تعود فيها الطعم تاع الحرق. هاي وين ما فيها حتى شيء، بصح هاك الشوك تاعها كل يروح. شو ما عادش هاك الشوك اللي يدقق هذاك تاع اليدين، ما عادش، شو ما عادش فيها شوك، هاك الشوك كل حرقناه. تو واش نعملولها؟ شدوا شو، شوف تكش نقصها كل كيما هكا، ما تخلوهاش هذيك وما تنحوهاش على الاخر. شوف كيفاه كل نعملولها كيما هكا، نحوها كيما هكا، نحوها كيما هكا، وبعدين نشدو نغسلوها مليح. تو نكمل كاش نديرها ونوريكم كاش نغسلها. شو كاش نحيت لها الوحدة تاعها وغسلتها 3 غسلات، يكون الماء دافي شوية كسخونه شوية، ما يكونش بارد، باش ينحك التراب تاعها وينحك الطعم تاعها وينحك كل شيء. 3 غسلات مليحة تعود كيما هكا. وبعدين كي نحبو نخبوها، انا قلت لكم نخبوها رمضان مليحة، نعملوها في اي حاجة. شوف انا نحب نعملها كيما هكا، كل ساكه هكا وش تزي، واللي يحب يعمل ساكه كبيرة كيما هذيك كعود باش يخبي بزايد يعمل ساكه كبيرة، واللي يعود باش يخبي بالعقل جهد العيلة تاعه كيما هكا، كعود باش يطيب هنا حصاكة ولا 2 وخلاص. من اللي عندك يحب يطيب بزايد يعمل الساكة ذيك كيما هكايا، تعملوها وتخبوها. على بالك تبقى مليحة في رمضان، تلقاها سهلة. هكا تخبيها تقفليها كما تحطها تبقى لك كيما راهي ديما كيما هكا. انا نحبها القناويه، نحبها في رمضان، خاصة في رمضان نشتهي ديما ونجي كيما هكا نعمل لها كيما هكا، تبقى مليحة ما تفسدش خلاص. نقول لكم تبقوا على خير، وان شاء الله الفكرة عجبتكم وتعملوها وتعجبكم ويجيكم مليحة. وفيديو اخر ان شاء الله.